اصحابي، عاملين ايه؟ اهلا بيكم في قناتكم ليدي مرمر. النهارده ان شاء الله ميعادنا مع فيديو جديد زي ما انتم شايفين المنظر كده قدامكم. لكن النهارده هو تاني فيديو لغسالة الاطباق. اول فيديو هو نزل على القناة عن طريقتي في صيانة غسالة الاطباق وازاي بحافظ عليها وازاي عملنا دورة الصيانة بتاعتها. هتلاقوا لينك الفيديو تحت في الديسكريبشن بوكس او في صندوق الوصف. النهارده بقى هنتكلم عن الشغل اليومي بتاع الغسالة، ازاي برص الاطباق بتاعتي في الغسالة عشان اقدر احصل منها على اكتر نتيجة فعالة وافضل نتيجة تطلع المواعين منها زي الفل. مبدئيا كده انا بعمل ايه؟ بعمل اي حاجه بتبقى عندي محتاجه تتغسل فبظبطها واحطها على طول في الغساله، بس انا جمعتهم النهارده في الحوض عشان اوريكم الخطوه اللي هنعملها دلوقتي. في ناس كتيره مفكره ان الغساله ملهاش اي لازمه، بتقول ان الغساله يعني ايه فايده ان انا اغسل مواعين بعدين احطها. لا، احنا مش بنغسل مواعين يا جماعه، احنا بننزل من المواعين اي شوائب فيها علشان نحطها في الغساله، عشان ما يحصلش زي ما حصل المره اللي فاتت في فيديو الصيانه، كان في رواسب في قاعده الغساله او في الفلتر من تحت. تعالوا نشوف انا بعمل ايه. كل اللي انا محتاجاه هفتح الميه كده، والكوبايات بتاعتي لو فيها بواقي او شوائب انا بشطفها من اي حاجه. هي كده الكوبايات ما اتغسلتش، لكن مثلا لو عاملين فيها قهوه او مثلا عاملين بصوا كده، يعني هوريكم حاجه. يعني مثلا الكوبايه دي كان معمول فيها سحلب، شايفين فيها بواقي اهي. كل اللي هعمله هنزلهم كده في الحوض، خلاص على كده خلصنا. وهكذا مع كل الكوبايات. انا بس مستنيه اوريكم حاجه فيها اي رواسب او اي حاجه. لا مفيش اهو. كده دي طريقه الكوبايات. استنوا شوفوا هنعمل ايه تاني. انا هنا كده رصيت اهو الاطباق، سوري الكوبايات كلها. شايفين فكره رص الكوبايات هنا كلها بتتحط على وشها لتحت كده، لان الميه بتيجي من تحت مش من فوق. كمان بحط في اول رف الحاجات الكبيره اللي هي زي اطقم التوزيع الكبيره والمغارف الكبيره والحاجات دي. شايفين واخده كميه كوبايات قد ايه؟ وينفع كمان على فكره احط تاني. شايفين هنا الرفوف دي انا اوقات بحط عليها غطيان العلب مثلا من هنا كده، واخده كميه كبيره على فكره، ولسه فيها مكان. الرف ده لسه فيه مكان ارص عليه حاجات تانية. بالنسبه للاطباق كل اللي انا عايزاه برضو زي الكوبايات، هنزل منهم اي شوائب كده عشان ما تتراكمش في الفلتر بتاع الغساله. شايفين اهو، شايفين الطبق ده عامل ازاي؟ كله دهون اهو. هوريكم بعد ما يطلع من الغساله هيبقى شكله ايه. كل المطلوب مني اني هنزل تحت الميه كده اهو. شايفين الكنكه دي المعمول فيها كاكاو؟ شايفين منظرها؟ خليكم متابعين بعد ما تطلع من الغساله هيكون شكلها ايه. حاجه شبه كده. شايفين الطبق ده فيه بواقي طماطم، هو ده المقصود. بواقي رز، بواقي طبيخ، هو دي اللي هنزلها كده بالميه وهرصهم في الغساله. ده كده الرف اللي تحت. شايفين ده الباسكت اللي بيتشال ويتحط، ده حاطه فيه كل المعالق والشوك والسكاكين. وهنا كمان رصيت الاطباق كلها زي ما اتفقنا، نزلنا منها اي شوائب. وهنا في الكسرونه دي، وهنا في اطباق كمان. وهنا عايزه اوريكم الازايز دي. الازايز دي بتحط فيها لبن. ثانيه واحده اوريها لكم. بحط فيها لبن، بصوا القاعده بتاعتها عامله ازاي، وبتبقى زي ايه ملوثه كده من جوه. بحطها كده، بفتحها وبدخلها كده في السنون دي، بتطلع ممتازه جدا. زي ما اتفقنا ان اي حاجه وشها لتحت. بتاخد مواعين كتير قوي الغساله، مريحه جدا. كل اللي انا هعمله هقفل الرف، وهنا في مكان المسحوق هحط مسحوق واقفل ده واشغل الغساله.
استنوا شوفوا كميه المسحوق اللي انا هحطها. اهو كده مش كتير. وهقفل الغساله. عايزه اقول لكم حاجه قبل ما انسى، الغساله بيتحط فيها الازاز، كل حاجه ازاز بتطلع نتيجته ممتازه. بيتحط فيها كل حاجه ستانلس برضو نتيجتها ممتازه، لو حلل او معالق او اطباق. بيتحط فيها بلاستيك اللي ما يبقى مكتوب عليه انه يدخل غساله الاطباق، لانها بتغسل على درجه حراره عاليه جدا، فلو البلاستيك مش مخصص لده هيبوظ. لكن اللي ما ينفعش يدخل غساله الاطباق يا جماعه هو الالومنيوم. الالومنيوم بيبوظ جدا جوه الغساله، بيطلع اسود كده ومش نضيف، يعني تغسليه على ايدك افضل. بس كده حطيت انا هنا المسحوق بتاعها وهقفلها وهشغل البرنامج بتاعها. هقابلكم بعد ما الدوره دي تخلص واشوفكم واوريكم المواعين طالعه ازاي. عايزه اقول لكم هي دي بس المواعين اللي فضلت وانا هغسلها على ايدي، بسيطه جدا، القلايه والمصفى دي وكام حاجه رفنطعين جدا. وبكده هي وفرت لي وقت وجهد ووقفه كتير على الحوض كبير جدا. عشان كده انا بقول لكم هي مفيده، ولو تقدري وفي امكانياتك انك تجيبيها ما تتاخريش ابدا. ولو لسه بتجهزي وبتاسسي مطبخك اعملي الوصلات بتاعتك واعملي لها كل التجهيزات بتاعتها، وممكن تتجوزي من غيرها او تظبطي من غيرها لحد ما ربنا يسهل الامور وتقدري تجيبيها. هي مفيده جدا، انا انصح اي حد بيها. وبكده الغساله خلصت شغلها. يلا بينا نفتح ونشوف ايه الاخبار. خلصت اهي، شايفين كميه الحراره اللي طالعه اهي، طلعت على الشاشه. الغساله بتغسل بدرجه حراره عاليه جدا. تعالوا بينا نشوف. فاكرين دي سخنه جدا، شايفين نتفت من جوه ازاي. فاكرين الكوبايه دي اللي كان مكانها السحلب، شايفين سخنه جدا مش قادره اتحملها. هسيب الحاجه دي تبرد شويه، هوريكم المواعين بعد ما نتفت. شايفين يا بنات دي كان شكلها ايه لما حطيناها اهي، شايفين كان عليها حاجات كده من بره، نتفت اهي زي الفل. فاكرين كمان الكوبايه دي اللي كان مكانها سحلب، شايفين ازازها عامل ازاي. كان في كمان دي اهي، اوريها لكم تاني، اللي جوه ده خرابيش في التيفال نفسه. اوريكم كمان المعالق والشوك طالعه ازاي، شايفه طالعين نضاف جدا. في كمان ازايز اللبن، تعالوا اوريكم طالعه ازاي اهي. فاكرين كان في لبن اهو في القعده، طالعه نضيفه زي الفل. كان في كمان الطبق اللي كله دهون، فاكرين اهو بيطلع كمان ناشف، يعني المواعين من قوه الحراره بتطلع ناشفه. وانا على طول بدخلها للدولاب يعني بتاعها مكانها. شايفين ادي المواعين اهي طالعه نظيفه جدا. ناخد كوبايه تاني، شايفين ناشفه ما فيهاش ولا نقطه ميه، بالعكس سخنه دافيه جميله كده، بقت دافيه دلوقتي. هرصهم على طول في الدولاب. بكده انا اكون خلصت الفيديو ده بتاع غسالة الاطباق. اتمنى اكون فدتكم ويا رب يكون شغل النهارده عجبكم. استنوني في فيديو جديد، انا كمان هستناكم. باي باي.